Salam alaikum. Je d'abord l'exercice 21. Une vache sur la route. Alors qu'une voiture roulait sur une route à vitesse fixe V égale 20 mètres par seconde. Le conducteur du véhicule a vu une vache en train de traverser la route. Le conducteur n'a commencé à freiner qu'après une seconde et le freinage n'a pris fin qu'après une distance de 35 mètres. Donc premièrement هنا شنو عندي واحد الطوموبيله اللي غاديه ب 20 متر بار سكوند غاديه في واحد الطريق ويبان ليه بلي راه واحد لافاش جايه قاطعه الطريق. دونك بيان سور هنا اول حاجه عندنا لو طون دو رياكسيون، يعني اللحظه فاش هز شاف ديك لافاش غيورك على الفران. دونك اول حاجه خدات منه 1 سكوند صافي هي الاولى. دوزيامون ورك على الفران ولكن ما وقف حتى ل 35 متر مزيان. دونك هنا قال لك كالكولي لا ديستانس دو رياكسيون دو كونديكتور. دونك premièrement خصنا لا ديستانس دو رياكسيون. دونك هنا اول حاجه خصنا نعرفو عندي لا فيتاس باش غادي الكونديكتور هي 20 متر بار سكوند. دوزيامون هو لو طون تي سي 1 سكوند، يعني لو طون دو رياكسيون نسميه تي ار. دونك كنعرف لا ريلاسيون اللي كتقول لي في لا فيتاس هي لا ديستانس باركورو سور لو طون. دونك من هاد لا ريلاسيون غادي نلقى بلي راه دي هي في فوا تي. كيفاش درنا؟ غنضرب هنا في تي وغنضرب هنا في تي، تي مع تي غتمشي وغتبقى لي هنا في فوا تي. دونك دي ار سي لا ديستانس دو رياكسيون. لا ديستانس دو رياكسيون في شحال عندي 20 متر بار سكوند فوا 1 سكوند. شنو نلقى السكوند مع سكوند غتمشي غتبقى لي 20 متر. دونك هادي هي لا ديستانس دو رياكسيون، يعني غيمشي 20 متر غير فاش شافها وحبس الفران غيمشي 20 متر. دابا غادي نمشيو نشوفو ديدوي لا ديستانس داري دو لا فواتور. دونك بيان سور 20 متر ابخي عاد غيورك على الفران غيكمل شحال 35 متر غير اللي غتوقف لوطوموبيل. دونك هنا 1 هنا غادي ندوزو ل 2. دونك هنا دي لا ديستانس هي 20 بلس 35 سي 55 متر. سي بون. دونك هنا شنو عندي فهمنا ياك؟ دونك اول حاجه عندي ديك غيكون غادي غيشوف غيحبس الفران غيمشي بواحد لا ديستانس دو رياكسيون غيزيد بلا ديستانس دو فريناج اللي هي 35. دونك هنا طلبوا مني لا ديستانس داغي، يعني من اللحظه الاولى فاش يلاه شافها حتى وقف. دونك هي لا ديستانس دو فريناج بلس لا ديستانس دو رياكسيون اللي هي 55 متر. دابا غادي نمشيو ل 3 sachant que la voiture n'a pas percuté la vache et s'est arrêtée à 15 mètres d'elle. Quelle était la distance entre la voiture et la vache lorsque le conducteur l'a vue en train de traverser la route? دونك هنا قال لك باللي الحمد لله السائق ما ضربش الكرا ديالنا. دونك هنا وقف بعيد عليها ب 15 متر. دونك هنا وقف غادي نرسم هنا واحد الشيمه. دونك هنا غتكون واحد السياره وهنا غتكون واحد لافاش. ما عرفتش كيفاش غادي نرسمو لافاش هنا كرونها شي لا. المهم هنا جايه. دونك هنا شنو غيكون عندي؟ لا ديستانس بيناتهم فاش وقف هي 15 متر. قال لك اشنو هي لا ديستانس الاولى اللي كانت فاش يلاه شافها؟ اول حاجه غادي نديرو لا ديستانس الاولى اللي هي اش؟ لا ديستانس دو فريناج اللي هي 35 متر زائد لا ديستانس دو رياكسيون اللي هي 20 متر. دونك بشحال كانت بعيده عليه فاش يلاه شافها غنديرو لا صوم. دونك اشنو غتعطيني؟ 55 متر بلس 15 متر égal 0,67 70 متر. C'est bon.